صدام محمد خضر. شنو؟ صدام محمد خضر. صدام، شوكت عملت ويا داعش؟ والله صار شهرين. شهرين، شنو اللي سويته خلال الشهرين اللي عملت بيها مع داعش؟ والله تبليغ على العوائل. لما تبلغ على العوائل شو يسووا لها هم؟ هم ياخذونهم. وبعدين شو يسووا لهم؟ ياخذونهم على السجن، ما اعرف يعدمونهم، ما اعرف. كم عائلة بلغت عليها انت؟ والله انا بلغت على 10. 10 عوائل، كل عائلة كم نفر بها؟ بس على المعبرتشية اللي يشتغلون هذا العبرة. زين. زوجتك لمن انطيتها؟ انطيتها لافغانستان. المن؟ الافغاني. الافغاني؟ ايه. شوكت هاي؟ وقبل شهر هيك. زين، ما استحيت على نفسك؟ وين الغيرة العاد؟ وين الناموس؟ منين هذا الافغاني؟ والله هذا الافغاني ما اعرفه منين. ما تعرف.